السلام عليكم شباب، شلون صحتكم، احوالكم، اموركم؟ اليوم جايب لكم Clash of Clans هكا. يعني اعذروني لان قاطع هوايه، لان كان عندي ظروف. شوف كل مليان جواهر، مليانات طرقاعة مليانات. شوف حتى ما اقدر اخذ بعض، ما اقدر. لا والله هاي الباحة شفتها كان مليانات، هسه ليش هيجي؟ يا الله يا ابو ذر، شنو حضر شنو حضر شباب؟ يعني اعتقد هذا وبس. هسه بعد احركم شغله بعض شباب. شوفوا، شفتوا؟ نعل على ابو القواد. وشباب يعني شباب شو السالفة؟ شو النت ضعيف؟ يلا معودين، تعال يا شباب. اطلب منكم طلب، حطوا like واشتركوا. اذا كنت مشترك حط like، واذا ما كنت مشترك اشتركوا بالقناة وحطوا like. كيفكم، تريدون تعلقون، تريدون ما تعلقون، بس احنا اهم شي اشتراكات ولا لا؟ يلا نهجم شباب، لو لا نهجم حال هجمة لعيونكم. عشان وين جيشي؟ ضربنا بوري. هذا وين راح؟ شباب تعرفون بس المنتج يشقني نصين، اظل ساعة من ساعتين اظل اسوي بيه. عشان تقولي لا ايش دعوة، ما شنو اسوي بالتليفون مو باللابتوب. فهمت لو لا شباب؟ إيه، 240 جندي. خوش. طبعا هاي مطلعة شنو هاي شباب؟ وين كان افكر بيه شغلة مو حلوة. سأل اطلع هذا 36 جوهرة، قال تطلعه انت صناعة السحر. شوفوا ماكو. يلا المهم شباب، ملك وين؟ ملك ملك نطور الملك. نطور الملك الى ما لا نهاية. صار الملك max، نسوي جوي، روح على الملكة هم الى ما لا نهاية. بنروح شنو هاي؟ يلا لعيونكم اظل اطور بيه، لعيونكم والعباس. اعذروني صوتي ما ادري بيه، شوي مريض. يكون شباب الصراحة يعني شو جاي انشر فيديوهاتي لا لايكات لا مشاهدات، شو السالفة شباب؟ عليكم ضلع الزكية، اشتركوا بالقناة، حلفتكم خاطر اخوكم حسين عراقي. يلا ولك اريد اهجم. هاي 45، والله زين نهجم، يلا نهجم. طلعت هاي. حاضر غاشي، حاضر غاشي، ايه حاضر غاشي. اي تدريب. اوه. لا توجد مساحة كافية. هسه اشوفكم وينك، وين كان، وين راح؟ ندوس هذا ماكو اشكال. طلعت هاي 240، ماليش. كبره. هو لونه احمر وتختلف من الاحمر شو يصير؟ كوكتيل. باي مرات. يلا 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 ولك يلا شباب، هاي مو كان 240، هسه شقد صار؟ 320 بسبب هذا. والله زين. يلا شباب، الكلاش تزوج بشغله واحده. إيه، كيش تسوي؟ شو تدري يعني؟ كيش تسوي؟ ها ليش؟ ضربنا ابوي. اوه خلص شحن. المهم شباب، طلع بالونات نهجم. يلا باوع، صار مشهد رائع. يلا ما يخلص. شباب، شلون التصميم؟ حلو ولا لا؟ كتبوا بالتعليقات. اذا حلو كتبوا تم، واذا مو حلو كتبوا لا. كيفكم؟ اذا عجبكم الفيديو حطوا لايك، واذا ما عجبكم لا تحطون. بعد الموضوع ارجع لكم. حكي صحيح ولا لا؟ خلنا نشوف. يوم النت ضعيف. يلا ولك ولك يلا لك يلا ولك. ايه لا، دور خصم قوي. عمو يشوفون هجمات ايش قد قوية. اي هذا خوش. دب هذا وندب هذا وندب هذا. دبيت ملوك الملك الامير level 1. دبيت تسريح ولا يمكن. منا خلي لك. وين الصقار؟ عالصقار عالصقار. إيه فلش الصقار. لا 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 ويا شباب، واذا تريدون تحميل مالته هسه راح اشوفكم الصورة مالته بالفيديو. بنهاية الفيديو تشوفون الصورة مالته. بس شباب، مو تشوفون الفيديو وما تشتركون وما تحطون اعجاب. باوع شلون لمة حلوة. خطية هذا عليه ما يضرب. على والجوال ولك وخر. شباب، يمكن عقب باكر انزل مقطع بال archer والبربري. شو تقولون؟ اسوي ولا ما اسوي؟ هذا بعد ما تفلش. شنو الهدايا؟ اعطونا وحدة. يلا حقودين شباب. تدرون اكو جني هنا؟ هذا بالعباس جني شبح. شلون يعني الشبح هيك؟ ها صورته ما شوفوها؟ هسه بعدين اراكم اياها. يلا شباب، نوصل نهاية المقطع، ومعكم حسين العراقي، وبعد سلامة.